السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. النهاردة بإذن الله هنعمل عصير التمر الهندي الخام المركز من غير اي اضافات ولا مكسبات طعم، وبطعم هيعجبكم جدا وبطريقة سهلة وبسيطة ومفيش بعد كده. واول مرة لسه بتشوفوا القناة بتاعتي ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. يلا بينا نشوف الطريقة اللي احنا هنعملها ازاي. اول حاجه هنعملها هنجيب اي حاجه غويطه عندنا، حله، طاسه، زي دي اي حاجه، ونجيب التمر الهندي بتاعنا. ده تمر هندي زي ما انتم شايفين اهو، خام. في بذور، في انواع تانية اللي هي بتبقى عامله زي هريسه العجوه، دي كويسه ودي كويسه. ده اللي انا لقيته فجبته. اول حاجه هنحط 400 جرام. تاني حاجه هنجيب السكر بتاعنا. انا هحط 4 كوبايات سكر. 2، 3، 4. وبنفس معيار الكوباية بتاعتي هجيب المية برضو، هحط 4 كوبايات مية. 1، 2، 3، 4. وبعد الخطوة دي نبتدي بقى نفك او نقلب التمر بتاعنا بالسكر، بحيث ان احنا عايزين ندوب السكر بالتمر، علشان عايزين التمر الهندي بتاعنا يفك من بعضه في الايه، في الميه. نفضل نقلب بشكل دائري كده. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نرفعه على النار لازم نقلبه كويس. دي خطوة ضرورية ومهمة جدا. واحنا بنقلب اهو زي ما انتم شايفين هو بيبتدي يفك من بعضه. ونفضل نقلب كده بشكل دائري. هو تمام كده زي ما انتم شايفين اهو فك من بعضه. ونبتدي بقى نرفعه على النار. وبعد ما رفعناه على النار او خلاص احنا رفعناه على النار، هنبتدي برضو نقلب بشكل دائري علشان السكر بتاعنا يدوب. هو هياخد حوالي تلت ساعة على النار. نسيبه بقى يغلي شوية. بعد ما سيبناها 10 دقايق على النار زي ما انتم شايفين اهو، هتبتدي تعمل ريم على الوش. الريم اللي على الوش ده احنا نبتدي نشيله بحذر شوية، عشان مش من المفروض ان احنا نخليه، علشان طبعا احنا هنخزنه في التلاجة لشهر رمضان الكريم. كل سنة وانتم طيبين. فلازم علشان نخليه زي اللي بره، اللي زي اللي احنا بنجيبه من بره، واحسن كمان الشوائب اللي موجودة على الوش دي نشيلها خالص. نبتدي نقلب كده وناخد اللي على جنب. معلش احنا هنقف قدامه شوية بس مش مشكلة، بس هيطلع لنا حاجة نظيفة واحلى بكتير من اللي احنا بنشتريه من بره. نبتدي بقى نقلبه كده بالمعلقة خشب. وبعدين نشوف الريم تاني اللي بيتجمع في اي مكان من الحواف، ونبتدي نعملها. نبتدي ناخدها. نقلب فيه كده شوية ونركنه كده، ونجيب بالمعلقة ونشوف درجة التقل بتاعه. هو لسه
ما تعقدش او ما اديناش الماده الخام اللي احنا عايزينها، فهنسيبه شويه كمان على النار. احنا اهو بنقلب. هنشوف برضو شوائب تانية. احنا بقى هنسيبه شويه على النار وبعدين نشوف ايه هو هياخد القوام. بعد مثلا هنشوف نسيبه 10 دقايق كده كمان نشوف هياخد القوام ولا لا. هو خلاص كده عندي هو تقل، بس طبعا الريم الابيض دوت انا جبت مصفى حاجه واسعه كده نبتدي نشيل بيها الريم الابيض. نشيله بالطريقه دي. انا نضفتها في ميه علشان ايه تبقى نظيفه واقدر اشيل غيره اكتر، على اساس ان هو ما ينزلش تاني عندي. نبتدي نوطي النار عليه علشان هو خلص. انا طفيت النار عليها. عايزه اقول لكم بقى خطوه اخيره. ده معلقه ملح ليمون، معلقه الملح الليمون دي اللي حابب يحطها، واللي مش حابب يجيب نص ليمونه ويشيل يصفيها كويس ويحطها. بس انا برجح الملح الليمون لان هو يعتبر ماده حافظه ليها، لان هي ممكن تقعد معانا بالسنه كمان لو احنا عاملين كميه. انا حاطه هنا على 400 جرام تمر هندي، حاطه معلقه صغيره ملح ليمون، ونبتدي نقلبها بالشكل ده. طبعا ما ننساش ان احنا مش لازم نحطها والنار شغاله، علشان احنا عارفين ان الملح الليمون هو ماده فعاله مع السخونيه بيبتدي ممكن يفور معانا، فاحنا مش عايزين خطوه زي دي تحصل معانا واحنا حاطين الحله بتاعتنا على النار او اي حاجه احنا حاطينها على النار. انا قلبتها كده كويس، هسيبها بقى تهدى وبعدين نصفيها ونشوف هنكمل الموضوع معانا ازاي. وبعد ما سيبناه يهدى تلت ساعة نبتدي بقى نصفيه. نجيب حاجة غويطة واي مصفى عندنا نبتدي نصفيها. وبمعلقة ونقلبها كده. نصفيها كويس. ونبتدي نحاول ننزل كل اللي فيه، بس ما نعصروش قوي علشان انا هوريكم احنا هنعمل ايه بالتمر بتاعنا دوت اللي احنا غليناه على النار. هو كده تمام، هنركنه على جنب. وبعد ما نركنه على جنب نجيب بقى اي حاجة ونبتدي. بصوا انا عايزاكم تشوفوا قد ايه هو تقيل وخام. بصوا وبعد ما خلصنا الخطوة دي تعالوا نعمل خطوة تانية. تعالوا بقى نشوف احنا هنعمل ايه. بصوا هو مطرح الطاسة اللي احنا كنا بنعمل فيها تمر هندي فيها لسه شوية عسل او تمر خام. هنحط شوية مية ونقلبهم، نحاول نجمعها
ونجيب بقى عندنا خلاط كب اي حاجه، ونبتدي ننزل فيها كل السوائل اللي كانت موجوده زي ما انتم شايفين كده. وبعدين نجيب التمر هندي اللي احنا كنا بنصفي فيه اهوت، نجيبه ونحطه بقى في الخلاط او الكبه. انا بس عندي الخلاط بقى فيه مشكله فعشان كده استخدمت الكبه، لكن هو عاده احنا المفروض نحطه في الخلاط مش في الكبه. فهنحط بقى شويه ميه، نقفل كده وما نحطش بقى سكر وما نحطش اي حاجه. سوري. احنا خلصناها كده ونبتدي بقى نصفيها. خلاص احنا كده صفيناها وهنحطها بقى في بطرمان. بصوا بقى احنا بقى لما نيجي نبتدي نعمل الشربات بتاعنا ونستخدمه، بص هو تقيل ازاي. هناخد ربع من ده، مش كتير علشان هو مركز قوي، والباقي الخليط اللي احنا ضربناه في الخلاط هنبتدي نزود بيه العصير بتاعنا. ونجيب بقى التلج بتاعنا ونحطه زي ما انتم شايفين اهو. وبكده يبقى العصير بتاعنا خلص، وبألف هنا وشفا ليكم، وكل سنة وانتم طيبين. ولو اول مرة لسه بتشوفوا القناة بتاعتي تنسوش تعملوا لي شير ولايك وسبسكرايب. السلام عليكم.